يسعد أوقاتكم. رح نعمل معكم اليوم وصفة كتير سهلة ولذيذة، هي المعمول المد. هي إحدى الوصفات العربية المعروفة. تابعوا معي الطريقة لتعرفوا تفاصيلها. أول شي أنا عندي هون السميد. طبعا السميد حبة وسط، حطيت 1.5 كوب في صحن كبير، أضفت عليهم 1 كوب من الطحين، بالإضافة لتقريبا نصف كوب من السكر، وبعد هيك أضفت تقريبا معلقة صغيرة من البيكنج باودر ومعلقة صغيرة من الخميرة. هلأ هذه المقادير كلها الجافة رح أحطها مع بعض، وأضيف بعد هيك عندي نصف كوب من السمنة المذابة. السمنة ممكن تضيفوها بشكل تدريجي حسب نوع السميد اللي عندكم، لأنه في بعض أنواع السميد ما بتمتص كتير الدهن. هلأ أنا رح أبدأ أفرك المكونات الجافة عندي بالسمنة الموجودة، لحتى أحس إنه السمنة غلفت كل حبات السميد والطحين اللي عندي، وصار شكله مثل الرمل. هلأ هيك راح أكمل فرك السميد بالسمنة. بعد هيك راح أضيف عندي هنا تقريبا كوب من الحليب، حليب بدرجة حرارة الغرفة. لما تعجنوا هنا لازم نكون شوي منتبهين إنه السميد ما بده عجين كتير. أنا راح أحاول ألمه بإيدي لم حتى ما تضرب عنا العجينة ويصير السميد بعد ما نطلعه من الفرن جامد معنا. هلأ هيك راح أبدأ شوي شوي ألم العجينة وأضيف الحليب بشكل تدريجي. وهيك صارت عندي العجينة جاهزة. راح أتركها في الصحن وأغطيها لغاية ما ترتاح، على الأقل ساعة لساعة ونص. هلأ هيك راح أغطيها. طبعا إحنا لما نغطيها يفضل إنه يكون النايلون قريب من العجينة حتى ما تعمل السميد عنا مثل قشور على الوجه بعد ما ترتاح. بهالوقت هاد أنا بدي أجهز للقشطة. أنا عندي هون لتر من الحليب، أضفت عليه 3 معالق طحين بالإضافة ل3 معالق من نشا الذرة ونص كوب من السكر. رح أحركهم على البارد لغاية ما يدوب عندي النشا والطحين تماما في الحليب. بعد هيك حضيف تقريبا معلقة صغيرة من الفانيلا، أحركهم وأغليهم على النار. طبعا رح أستمر في التحريك وهي على النار لغاية ما تغلي عندي القشطة تماما. بعد هيك أول ما تغلي رح أضيف عليها علبة من القشطة الجاهزة، وأستمر في التحريك لغاية ما تدوب عند القشطة كاملة داخل الحليب اللي غليته. هلأ هيك تقريبا صارت عندي جاهزة. رح أرفعها على النار وأحطها في صحن كبير لغاية ما تبرد. طبعا ضروري تكون القشطة باردة تماما لما بدي أستخدمها. أنا هلأ حطيتها في صحن ورح أغلفها بعد ما تصير في حرارة الغرفة. طبعا برضو الغلاف للقشطة لازم يكون قريب منها حتى ما تعمل قشرة على الوجه أول ما تبرد. هلأ هيك أنا غلفتها وجهزتها، رح أتركها لحتى تبرد تماما. بعد هيك هلأ بدنا نشتغل في العجينة بعد ما ارتاحت أنا حاخدها وأقسمها لنصفين. رح أشتغل كل جزء لحال. أول شي عندي هنا صينية، باخد جزء من العجينة وبحاول أفرده في الصينية على كيس حتى أقدر أرفعه من الصينية. بعد هيك هلأ جهزتها، وبعد هيك حاخد الصينية وأحط فيها سمنة، وأرجع أفرد الجزء الثاني من العجينة بالصينية بهالشكل هاد. نحاول وإحنا نفرد في العجينة إنها تكون متساوية تقريبا من كل النواحي حتى ما يطلع شي عنا أسمك من شي. نحاول نعملها بشكل متساوي. أنا هيك هلأ فردت العجينة في الصينية كاملة ورح أجهزها للحشوة مثل ما انتو شايفين. أنا هون رفعت أطراف العجينة على أطراف الصينية حتى لما نحط فيها الحشوة ما تطلع لبرا، ونقدر إن نسكر الطبقات على بعض. هلأ هيك صارت جاهزة. رح أجيب القشطة اللي عندي بعد ما بردت تماما. هذا هو شكلها هيك بعد ما بردت تماما. رح أحاول أخلطها وأضيف عليها الإضافات اللي أنتوا بتفضلوها. ممكن تضيفوا أي نوع مثلا من المكسرات. أنا هنا عندي تقريبا كوب من الفستق الحلبي المفروم، أضفته عليها وحركته معها قبل ما أبدأ أحشي المعمول. هلأ هيك صارت عندي جاهزة. رح نبدأ نحشي المعمول بهالشكل هاد. رح نوزع القشطة على الطبقة الأولى، لكن وانتوا بتوزعوا حاولوا انكم ما توصلوا للأطراف حتى لما ندخلها الفرن ما تنحرق معنا القشطة أو تطلع لبرا.
هلأ رح أحاول أوزع القشطة على الطبقة الأولى شوي شوي حتى توصل لكل الأماكن وما نطلعها على أطراف العجينة بهالشكل هاد. هلأ هيك تقريبا أنا وزعت القشطة كاملة على وجه الصينية، ورح نبدأ هلأ في الخطوة الثانية. أنا بعد ما فردت القشطة أضفت عليها رشة من الفستق الحلبي المطحون، هي خطوة اختيارية فيكم تستغنوا عنها، هذا برجع لرغبتكم انتو. هلأ هيك صارت عندي القشطة جاهزة، شوفوا كيف بعيدة عن الأطراف الصينية. وهلأ هذه هي العجينة الأولى اللي سويتها وحطيتها على الكيس، رح أقلبها على وجه القشطة بهالشكل هاد، وأحاول أسكر الأطراف اللي كانت أنا طلعتها على أطراف الصينية شوي شوي بهالشكل هاد حتى ما تنحرق عندي بالفرن. هلأ هيك سكرتها تماما، راح أجيب شوكة وأحاول أعمل فيها أشكال، يعني خطوط طولية وعرضية، هذا الشي برجع لذوقكم، فيكم تعملوها وفيكم ما تعملوها. هلأ هيك أنا راح أعمل فيها خطوط طولية وعرضية وأدخلها الفرن. طبعا أنا الفرن محميته من قبل، راح أحطها على درجة حرارة 180. طبعا أنا هنا دهنتها بشوية من القطر قبل لا أدخلها الفرن حتى يعطيها لون تحمير كتير حلو أول ما تطلع. دهنتها في القطر. طبعا القطر عنا كاستين من السكر مضاف إلها كاستين من المي مع عصرة ليمون أول ما تغلي عنا القطر. هلأ هيك صارت جاهزة، راح أقطعها بهالشكل هاد لمربعات، قطعوها كيف ما بتحبوا، بالنهاية هذا برجع لاختياركم انتو. أنا هيك قطعتها على شكل مربعات، وراح أضيف عليها بعد هيك القطر لازم يكون بارد وهي ساخنة. هلأ هيك أضفت عليها القطر وصارت جاهزة للتقديم. طبعا فيكم تزينوها بالمكسرات اللي بترغبوا، أنا زينتها بالفستق الحلبي. وصفة كتير سهلة ولذيذة ومختلفة، بتمنى منكم إنكم تجربوها وتحكولي رأيكم في التعليقات، وإذا عجبتكم هالوصفة شاركوها مع أحبابكم، وما تنسوا تضلوا تتابعوا كل جديد على قناة مشماش، وألف صحة وهنا.